سلام الزول في الاوان، واش راكم؟ نتمنى راكم كامل ملاح. وهاد لا فيديو تلقاكم اون فورم اي اون تري بون في سونتي. هذا الفيديو درت لكم جوغ اون ليست ولا حبيتو حوايج اللي لازم كامل تسحقوهم كي تروحوا ديروا عيد ميلاد، من الحاجه لا بلوز امبورطونت للحاجه اللي شي اوبليجي ديروها. اي سورتو جبت لكم واحد لي زيدي دو ديكوراسيون. البنات يقتلوا على بالكم بحوايج بزاف ساهلين اي تري سامبل، راح تخرجوا اون طابل فريمون مانيفيك. نبداو دابور في الحوايج اللي راح نسحقوهم كي نروحوا نديروا لانيفرسير. الحاجه الاولى اللي نسحقوها هي لي سيرفييت طون بابي، والحاجه الثانيه بيان سور دي غوبلي، سورتو كي يكون عيد ميلاد تاع دراري صغار هكا باش ما يكسروا حتى حاجه. وتانيك هادو ما سي فاكولتاتيف لي غوبلي تاع لي بوب كورن. الحاجه الثالثه كي تري امبورطونت اوسي اي نيسيسير هي لي زاسييت، سوا لي زاسييت نورمال عادي تاع لا كوزين ولا لي زاسييت اون كارطون. عندنا ثانيك دي باي مي سي با فريمون كيك شوز دو تري امبورطون، مي تعاون بزاف اي سورتو دراري يموتوا على لي باي. اي جو كونساي دايوغ ولا درتو ان انيفرسير بور انفون مليح تيتيليزيو لي باي. لازمكم تانيك دي بتيت كويير ولا دي بتيت فورشيت بور لو غاتو ولا بور لي فيرين. انا خديت هادو ما لي كويير باسكو ما لقيتش دي فورشيت en plastique transparente. ودوكا نروحو لا ديكوراسيون. بيان سور كي دي انيفرسير دي بالون ما نقدروش نستغناو عليهم، صافي فات سي بلو جولي. وتاخذوا لي كولور اللي تحبوهم نتوما. انا خديت لو غري اي لو روز بيسكو راح نقعد في هاد لي كولور، ميم سي لو تيم سي ليكورن مي ما حبيتش نكتر بزاف لي كولور. فوالا. اي دوكا واش راح نزيدو لا غيرلاند كيف كيف كيما لي بالون. سي با فريمون تري امبورطون مي ça fait tellement plaisir. كيما قلت لكم كي دي انيفرسير دي بالون اي كيف كيف دي غيرلاند. هنايا هادوما تانيك ماشي امبورطون، سي جوست او فيت دي بالون نيميرو. خديت لو 5 و لو 7 بيسكو سي لاج دو مي في. هنايا عندكم دي بوجي. الوغ لي بوجي لازم لكم ابسوليومون ابري نتوما اللي تغيروا لي كولور. انا خديت لو بلون اي لو روز، ماشي خديتهم مي فيت كانوا عندي وراح نستخدم هاد لي كولور كيما قلت لكم. الوغ هنايا دائما في ديكوراسيون باغ كونطخ هاد الحوايج ماشي فريمون اوبليغاتوار، على حسب نتوما، على حسب لو بودجي وعلى حسب تاني كيفاش حبيتو ديكوريو. خديت بزاف دي فيل وتانيك دي تروك هكذايا جور ريبون بور لا ديكوراسيون. زدت تانيك هاد لا لامب كيف كيف دون لا ديكوراسيون توجور ماشي حوايج اوبليغاتوار مي تخيروا حوايج اللي يكونوا في التام اللي راح ديروه. واش زدت تانيك؟ زدت ان شومان دو تابل. هنايا البنات راني نعطيلكم برك دي زيدي، ماشي لازم تشو كامل واش شريت، راني نعطيلكم برك دي بيست. تقدروا باغ اكزومبل ديكوريو لا تابل افيك دي كايو ديكوراتيف ولا دي بيتال ولا دي بيرل ولا ميم دي غيرلاند. تقدروا ثاني تستخدموا لي زوتوكولون يعطوا ان بيل ايفي بيسكو سا بري اي اون بلوس حاجه سهله يعني تلصقوهم برك. انا استخدمتهم بزاف وكما شفتوا توجور في التيم لا ليكورن. زدت هاد زوج سنيوات باش سوا نحط فوقهم دي بتي غاتو ولا دي تروك سالي باسكو لا فيريتي ما عنديش بزاف لا فيسيل وما عنديش حاجه اللي تمشي مع هاد التيم. وزدت تانيك هاد لي 3 زاسيات سوا باش نحط فوقهم الحلوى ولا لي كاكاوات ولا دي شيبس. صافي ولا عندكم البنات مكان له كامل تشرو هاد الحوايج، سي فريمون فاكولتاتيف. وزدت تانيك هاد واسمو مع باش كيفاش يسمولو لي نفخ النبولات، فريمون مانيفيك. ولا حبيتو تسهلوا عليكم لي شوز جو كونساي تيتيليزيوه سورتو ولا راح ديروا بزاف نبولات. زدت هاد التوابع اللي عجبوني بزاف، قلت رايحه سيغمون ديكوري بهم لو غاتو دانيفرسير. دي بوش ادوي بور لا ديكوراسيون. جبت هادو لي ساك يجو فيهم 20. انا البنات نقولكم لا فيريتي عندي ان غران بروبليم افيك لي بوش ادوي. علاش؟ خاطرش تو سامبلومون نشريهم با دو بون كاليتي دونك اشاك فوا يتقطعوا لي. دونك جو كونساي كي تشرو دي بوش ادوي il vaut mieux تشرو وحده غاليه اللي راح تشد لكم كو تشرو وحده يا لا فين كونت تلقاو روحكم دائما تعاودوا تشرو واحد اخرين. Pour la décoration du gâteau دوكا شريت هاد العقاش باش نديكوري به لو غاتو. مازال ما على بالي اكزاكتومون كيفاش راح نحطهم، مي المهم على بالي بلي راح يكون في التام بيسكو قلت لكم خيط لا كولور غري اي روز. شريت تانيك هاد لا روم او غو داموند مع ان كولورون بلو. وزدت شريت تانيك هادو لي كريم شونتيي اللي يجو اون بودر بزاف هايلين، على بالي بلي هادوما ما راحش كامل نراتي لا كريم تاعي.
هنا دي كيسات بور لي كوب كيك، جبت الصغار وجبت الكبار. هكذا الصغار نحط ديريكتومون فيهم لي كوب كيك باش يطيبوا، والكبار نستخدمهم بور لا ديكوراسيون. وعندنا هنايا دي غاتو، عندنا دي بونبون. هاد الحوايج البنات يعاونوا بزاف كي يكون ما حضرناش حاجه كبيره ولا ما عندناش وقت. ميم سي في الدقيقه الاخيره ما كناش قادرين نحضروا حاجه كبيره، نقدروا نحطوهم فوق طابله وتبان شابه ويفرحوا دراري. فوالا سي دي بتيت زيدي بركي دي كونساي، على بالي بلي كامل تعرفوا تحضروا الاعياد الميلاد، مي اون سي جامي وحده مريضه ولا وحده خدامه ما لحقتش في الدقيقه الاخيره، مليح توجد هاد الحوايج. وكيما راكم تشوفوا هنايا تانيك زدت لا بات سكري في لا كولور روز مع نوتيلا. ودوكا البنات نروحوا تانيك نعاودوا نولوا لا ديكوراسيون. باغ كونطخ انا اللي زينت اما فاصون وعلى حساب التام. وكيما راكم تشوفوا هنايا خدمت اون بواط رايحه نحط لو غاتو دانيفرسير، وسمحوا لي ما درت لكمش كيفاش خدمتها، مي سهله بالبزاف. سي تو سامبلومون اون بواط تخيروا لا بواط اللي تساعدكم على حسب الحجم اللي حبيتوه. ابري هنا درتها لالومنيوم، تقدروا تستخدموا ان اوتر بابي على حساب لا كولور اللي حبيتو. ودرت لها برك من الفوق دي زوتوكولون دون لو تيم دو لا ليكورن. فوالا ابري نتوما تقدروا تلصقوا حوايج واحد اخرين، ولا ديروا ان بتي روبون، ولا تخليوها برك افيك لو بابي ولا الالومنيوم من الفوق. تقدروا ميم تحطوا فوقها ان بتي تيسو بريان ولا ان بتي نابرون. فوالا كيما قلت لكم دائما سي دي بتيت زيدي برك. ودوكا راح نزين معاكم هاد القرعه اللي كان فيها الزيتون باش نخدم اون بونبونيير. وهاد العفسه مليحه بزاف الوحده اللي ما عندهاش لي مويان باش تشي لا بونبونيير، ولا تانيك اللي ما عندهاش اون بونبونيير وحابه تحط الحلوى. كما شفتوا استخدمت الالومنيوم بيسكو كما قلت لكم لي كولور اللي راح نستخدمهم هما لو غري اي لو روز. ابري تقدروا تستخدموا ان اوتر بابي حطيته بهذه الكيفيه. لكم برك كي تروحوا ديروه صغروه شويه، خاطرش هنايا انا ندمت كي درتو شويه كبير هكا باش يبانوا لي بونبون. راح نزينها تانيك بهاد لو ريبون اللي وريت لكم في الاول كامل. البنات ماشي لازم تزينوا لا بونبونيير بهاد الكيفيه، مي على حساب لو تام اللي راح تديروه وتانيك دي كولور اللي تستخدموها. لو ريبون مع لي زوتوكولون شيتهم من عند اكسيون، ماشي كامل غاليين، او كونترير راح تشوفوا معايا كيفاش راح تخرج بزاف شابه وباقل تكاليف. صافي خير ما تشروها البنات، سي اون ايدي برك. فوالا البنات ديجا هكذا بانت تبان، تقدروا ميم تخلوها هكذا ولا تضيفوا حوايج واحد اخرين. كما راكم تشوفوا زدت لها دي زوتوكولون فورم ليكورن، وراح تانيك نديكوري الغطاء تاعها وخلاص. لا بونبونيير تاعي راهي واجده، ما عليا غير نعمرها بالحلوى. شوفوا البنات شحال خرجت شابه. انا واحد يقول لي هذه كانت قرعه تاع الزيتون، والله ما راح كامل نامن. وكي ديروا حسابنا نلقاو بلي هاد لا بونبونيير ما سقمت لا ميم با 1 اورو، بيسكو هادو لي ريبون شيتهم ميم با 1 اورو، وكانوا فيهم واقيلا 3 ولا 4. اي الالومنيوم متوفر في كل بيت. لي زوتوكولون كيف ميم با 1 اورو. اي اون بليس كاين بليزيور باج دو توكولون. اوتر ايدي اللي راح تشوفوها معايا كيف ما سقمتليش كامل حاجه كبيره، هي هادو مالي كيسات اللي وريت لكم في الليبو اللي قلت لكم ندير بهم لي كوب كيك، تعمروهم برك بالحلوى. وهنايا استخدمت كيس تاع بلاستيك قطعته برك وتحصلت على هاد البلاستيك. ودوكا مع لي غير نربطو مع هاد لو فيل كادو. راكم تشوفوا معايا كيفاش ما سقمتليش كامل حاجه كبيره، بزاف سهله. اي بورطون سي ان تري بو كادو بور لي زونفون ولا لي ادولت، راح يفرحوا بزاف بها بيسكو سي بيرسونيل اي سي بريزونطابل. دونك فوالا هادو هما كيفاش خرجوا لي، وتقدروا تضيفوا تانيك كادو.
لي بو بور لي بوب كورن رانا في التيم بيسكو كاين كامل لي كولور تاع لا لي كورن، مي كيما قلت لكم حبيت نخرج لا كولور غري مع لو روز، دونك ضفت لهم برك من الفوق ان ريبون دو كولور روز باش كلش يكون متناسق مع بعض. فوالا جيسبر كو راني نعطيلكم كيك زيدي، ميم سي ماشي اوبليجي تخدموا لا طابل تاع لانيفرسير تاعكم بهذه الطريقه اكزاكتومون، مي برك pour s'inspirer. La dernière idée, c'est la décoration de boissons. موالفين دائما نشوفوهم décorés avec juste des petites étiquettes اللي نمبريموهم، ولا انا حبيت نبدل شويه avec cette façon de faire. Après ça veut pas dire que ماشي شابه. الحاجه الاولى بيان سور نحيو لهم هذوك لي زيتيكيت، ونصح لكم تخيروا دي بواسون اللي تنحى فاسيلمون باسكو كاين قراعي ما تنحاش حتى تكرهوا ارواحتكم. وانا راح نديكوريهم برك بهذه الطريقه، ما راحش ندير فيهم دي زيتيكيت، مي توجور افيك سيت ايدي دو ميتر ان روبون. انا خيرت هنايا ان روبون افيك دي زيتوال. وهذه ديكوراسيون اللي استخدمتها تلقاوها بارتو تلقاوها في لي بوتيك دو كوتور ولا لي ماغازان كيما اكسيون، تلقاو توجور ان بتي رايون دو كوتور ولا ميم في لي بازار. لهنايا يكونوا لحقنا لا فان لا فيديو، نتمنى بلي عجبتكم واستفدتوا منها وخرجتوا منها يا لو كان بفكره صغيره. ما بقى لي غير نقول لكم طلعوا لي بالبزاف رواحكم.